الفلوس والله الفلوس، الغرفة الحين تلقاها ب 300 وانا ادور خويي ده. إيه. ما شاء الله ما شاء الله معالي الوزير، صباح الخير طال عمرك. صباح الخير، شلونك طال عمرك؟ كيف حالك؟ شلونك؟ الله يحييك، صباحك عساك بخير. يا اخي ما باكل والله ما اكل، ترى قسم بالله تحبه مليون احبه مليار. شوف معالي الوزير. ما يخالف. طال عمرك ما عرفتني؟ لا والله. طنبق طنبق. طال عمرك انت ساكن بالاوتيل هنا ولا برا؟ لا انا بيتي برا وعندي اجتماع هنا. امر ايش بغيت؟ انا طال عمرك خميس بن جمعه، ابوي لاعب المنتخب سابقا طال عمرك، وشغال في مكتب معالي الوكيل. دائم طال عمرك سويت لك شاي بالحبق وذا، ما تتذكر يعني الوجه هذا تحس انه غريب عليك ولا مو غريب طال عمرك؟ يخدمك المال والبنون. امر ايش بغيت؟ يعني انا ودي اطلب طلب طال عمرك يعني، وحقيقة متفشل، اذا يعني اذا ما يزعلك يا ليت طال عمرك، يا ليت يعني. اي تفضل، بس يا ليت تستعجل ترى عندي شغل برا. يعني بصراحة انا يعني متفشل طال عمرك اني يعني، بس يعني اذا يعني ممكن اتصور معك صوره واحدة. لا لا صورتين طال عمرك، صورتين. ولا يهمك، 3 صور. تفضل. اي خذ منها الجوال. اصبر خليني احط الرقم السري طال عمرك. 1 2 3 4. طلع الصورة زين تكفى الله يرحم والديك، ترى ثوبك قيطان. يلا. وين شوف صديق، هذا نفر مين؟ هذا نفر؟ انت. برافو. هذا نفر ثاني ما في معلوم. ما انت في معلوم. هذا في وزير. اوه وزير، وزير دولة، وزير قوي قوي قوي، نفر كبير. صديق انا. هذا عم بابا خال، عم بابا خال. اوه جماعة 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 جماعة. شوف هذا صورة وزير، انسخ هذا 10 10 10، كله كرتون عبي كرتون. اوه كله صورة 10. اي كله 10 10 كثير انا يبغى. ها بعدين شوف صديق صورة يروح كده كده. شوف انا شغل مباحث، انا في ضابط في 3 نجمة 2 شريط هنا. مشكلة وزير، بعدين نفر يروح كده كده ممكن قتل وزير، بعدين من مسؤول؟ نفر، انا مسؤول صح ولا لا؟ ليش كلام كده يا مدير؟ ما في مدير، مكان محترم؟ محترم كويس. يلا روح سوي هذا، انسخ كله، جيب ايفون، يلا جيب ايفون بسرعة. كل صورة 10 حبة. اي اي 10 حبة بسرعة بسرعة. ناس تمشي مع الوزراء طنبق طنبق. وين خميس؟ طال عمرك خميس انت اعطيته اجازه. اوه نسيت اني معطيه اجازه. قريبا ان شاء الله بياخذ اجازه مدى العمر، لان في تصفية شاملة كل الموظفين اللي على البند 32. تصفية شاملة وخميس منهم؟ طبعا على راس القائمة. يا رجل هذا بني ادم تافه ما يفهم شيء، لا لغة لا ثقافة، ابله. عشان كذا انا حطيته في راس القائمة، خلاص نصفيه. طال عمرك وانا منهم الله يحفظك. لا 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 لا، انت عندك توصية خاصة رفع يا جعل ربي يخليك. الله يحفظك، الله ويوفقك ان شاء الله وترقى طال عمرك. الله, الله يحفظك، تستاهل كل خير. الله يحفظك. توكل على الله، توكل على الله ان شاء الله. طال عمرك توكل على الله. يا ليت كل الموظفين مثل هالموظف، كان انا مرتاح. شكر الله.